واللي معانا للصباح يكبر فيه، واللي يعارضنا قسما يحس بالضيق. الله اكبر. لغتنا لغة بنادق، قريتك ما تقابلنا، ما تجينا قبال توصي كان وكلوك بكتلنا. الله اكبر. نحن ناكل الحارة ونطبخ في نار المدافع كنا. الله اكبر. ابشر. بس انتوا يا جماعة تنظموا، والله انتوا ما ناس سهلين ابدا. نظموا نفسكم وادوا مساحة للفنان ده زي ما قال لكم اخونا ادم، والحفله حفلتكم. حبابك حبابك حبابك، ابشر. ونحن البقى ما نعتبرهم ضيوف بالمناسبة، دارهم هم. والله زي ما قلت لكم، وجهين لعملة واحدة. الله اكبر. ابشر. هي الجنيه بالجنبة دي، بالجنبة 100 هي.